مرحبا بكم في وكالة السفر والتأشيرات. اليوم سنتحدث عن الوثائق المطلوبة للحصول على تأشيرة العمل المأجور لإيطاليا. تشمل الفئات: الخادمات، المساعدين الصحيين، العمال الموسميين، الأطر، الباحثين، والمترجمين وغيرهم. هاد الوثيقة كتخص الناس اللي باغين يدفعوا الفيزا العمل بإيطاليا، وكتشرح شنو هي الوثائق اللي خاصهم يوجدوا باش يدفعوا الطلب ديالهم. الفيزا هادي معمولة للناس اللي خدامين مع مشغل، بحال الخادمات، المساعدين الصحيين، العمال الموسميين، الأطر المتخصصة، الأساتذة والباحثين، المترجمين، الممرضات، الرياضيين، وحتى الفنانين. الوثيقة كتركز على أن الفيزا كتطلب موافقة مبدئية نولا أوستا من مكتب الهجرة في إيطاليا سوي، والمشغل هو اللي خاصو يطلبها. الوثائق خاص يكونوا بجوج نسخ، واحدة بالأصل وواحدة غير تصويرات بحجم A4. الوثائق خاص تكون بالفرنسية أو مترجمة الإيطالية من عند مترجم معترف به. حتى لو قدمتي جميع الوثائق ماشي ضروري يعطيوك الفيزا، يقدروا يطلبوا أوراق إضافية. خاصك تمشي شخصيا باش تدفع الملف وتسترجع الباسبور. أهم الوثائق المطلوبة: فورمولير الطلب مع التوقيع، صورة شمسية حديثة، الباسبور صالح ل3 شهور من بعد نهاية الفيزا، بلوس تصويرات، نسخة من البطاقة الوطنية أو بطاقة الإقامة في المغرب، أوراق إضافية حسب نوع العمل. بالنسبة للعمال المنزليين والمساعدين الصحيين، شهادة الحالة العائلية ديال المشغل وديالك، تصريح ضريبي للمشغل، أوراق تثبت أنك خدمتي من قبل في هذا المجال، شواهد الخبرة أو CNSS. بالنسبة للناس المؤهلين بزاف، بلوكات، شهادة تعليم عالي أو مؤهلات مهنية، عقود عمل سابقة أو تصاريح بالأجرة، شهادة تقييم المؤهل من القنصلية الإيطالية. ملاحظات مهمة: الوثائق المدنية والوثائق اللي فيها توقيعات ديال الوالدين خاصها تكون مرفقة بتصديقات من وزارة الخارجية المغربية. إلا نقصات شي ورقة من الملف كيرفضوا الفيزا مباشرة بلا ما يعلموك. الجواز كيترد غير ملي كتكون القرار النهائي. القنصلية عندها الحق تطلب منك تمشي للمقابلة أو تجيب أوراق إضافية. إذا بغيتي نعاونك تهيئي الوثائق حسب حالتك، قولي لي نوع الخدمة اللي باغي تمشي ليها أو شنو عطاك المشغل من أوراق.